صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا بكم غالياتي في فيديو. صباح الربح، صباح النوار، صباح الورد، صباح السعادة، صباح كل حاجة مليح. شتو شحال مليح كي واحد يكون مريض وينوض. الحمد لله، الحمد لله على الصحة والعافية. رواح وتشوفوا ذوك الطريشنات. كان حلمي يعود عندي سلك تاع نشير وننشر فيه طراشني ويضربهم هكذاك الهواء. اروحوا تشوفوا. اليوم نقيت معكم الكوزينة، شوفوا لي ديك الحالة اللي راها فيها، راهي تشف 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 tellement راني ندير في الطاجين والطابونه وتطلق لي الحموم وتطلق لي هذاك الوسخ في الكوزينة، وزيد الخدمة تاعهم اللي ما كان. بصح جبت لها الحل السحري. رواحوا تشوفوا المنظف هذا اللي جبته، شوفوا وراه. طولت لكم هنا شوية في الفيديو باش ديروا عليه capture. شوفوا الكمية اللي نديروها، حنا ما نحبوش concentré بزاف خاطرش خفت ياكل لي la dalle de sol، مازال ما عرفتلوش مليح مليح. درت هنايا شوية اكثر من النص تاع الطاس هذا، فرغته في البيدون تاع الماء وزدته تقريبا القاروره كاملة تاع الماء. اروحوا تشوفوا معايا بشوية تعرفوا شحال زدت. يا ودي منظف منظف، قد ما نشكر لكم هذا، قد ما نشكر لكم والله العظيم. ما نعرفهم، ما نعرف شكون الشركة اللي خدمته، لكن نحى عليا غبينه، نحى عليا غمه. اروحوا تشوفوا. فرغتو هكذا فوق هذاك الوسخ، بديت نبالي هنا ومن بعد قلت له وليدي روح نتايا، اروح نتايا شاطر. ال balai اللي درت بها ماشي هذيك ال balai الحرشه، وتشوفوا النتيجة وانتم تسيقوا تشوفوا النتيجة. بسم الله ما شاء الله، نتيجة ولا اروع. انايا قلت للدراري مرة انت دير ومرة انت دير باش تخرج لنا الكوزينة شابه ونقيه. انا حابة نحي الطابله تاع الماكلة من الكوزينة، قولوا لي وين نديرها. والله غير تضيق الكوزينة. شوفوا بكري كان هو كوزيناتنا كبار، ما فيهمش طابله تاع كراسة، الطابله نحطوها في ال hall ولا في كاش بلاصة بعيدة. ودوك كي حال الباطيمات ضيقين وكلش، تغبن الطابله في الكوزينة في الوسط. اعطوني تدبيره كيفاش نديرها. نديرها عند الحيط، نزير الكراسة في الحيط، ناكلو بالداله. والله غير حيرتني هذا. شوفوا اصلا من عندهم، شوفوا لي la dalle de sol، حرام عليهم، نص دايرينها لون ونص دايرينها لون، نص دايرينها gris باهت ونص gris شباب. حرام عليهم والله غير حرام عليهم. المهم شوفوا معايا ذاك التنظيف، ذاك النقا كيفاش يخرج. راني تبان لي راكم تشموا في ريحه النقا تخرج لي من الكوزينة تاعي. هنا جا الاخر قلت له روح انت ثاني دالتك شوية. من جهة واحدة اخرى كنت مشمخه طراشن، شمختهم لو كان نقول لكم والله غير نهار الجمعة tellement مرضت وما قدرتش وتعبت، شمختهم بالصابون والجافيل وكلش وحطيتهم في الباسينه. ما قدرتش، الله غالب، المرضى غلبني. نهار كي نكون مريضه وراسي يوجع والله يا الما ما نقدر نرفدو، ما نقدرش لا نشل نوض، غير دايخه دايخه دايخه. وحكمتني هذيك la migraine القوية. شوفوا لي هذه خسارة، هزيت بها الطاجين والطاجين كان فيه الحموم. شوفوا الوسخ اللي فيهم بسلامتهم، الحموم الحموم هو اللي خسر لي. المهم رحت خدمت هذو كاع، درتهم الصباح 8:30، 9 قريب خرجت رحت للخدمة، خدمت واش كتب ربي. كاين اللي جابوا لنا الملفات تاع سنة أولى، كاين اللي راهم يجوا يدوا في ال dossier تاع في الكتب تاع أبناء المعوزين، كاين اللي جا يسقسي على التحويلات. بالمناسبة نقول لكم التحويلات مازال ما نبداوهاش، التحويلات تاع التلاميذ تبدا مع الدخول المدرسي. من ننصحكم تفتحوا كامل فضاء الأولياء اللي عندهم أولاد متمدرسين. فضاء الأولياء هذا تشوفي فيه نقاطهم، تشوفي فيه كلش، تشوفي فيه الغيابات وديروا به التحويلات. اللي حابة دير تحويلات تاع اولادها لازم يكون عندها فضاء الاولياء. فضاء الاولياء لازم له شهادة مدرسيه ولا شهادة تسجيل. ومن بعدك رحت حبيت نشري منظمات للكوزينه ولا المنظمات للدراري باش ندير لهم فيهم حاشاكم les chaussettes و les slips وكلش. pardon راني ميته بنعس. المهم دخلت عند هذا تاع الماعن، درت كلش يعجب حقيقة. عجبوني هاد les chopes لي الفوق، دوك نوريه لكم. هذا عجبني 30,000، عجبوني الاخرين simples. مازال ان شاء الله نبدا ندير دويرتي بشوية بشوية، نعمرها وتوالفوني ونوالفكم ونعيشوا مع بعضنا ايامات ان شاء الله جميلة بالدعاء تاعكم. اديتكم في جولة تشوفوا واش راه كاين الماعن، كاين خيرات خيرات خيرات. عجبوني ثاني هذا les décors، هذا عجبني. هزيته وخليته، ومن بعد رحت ضربت الدورة في جهة واحدة اخرى، رحت ال polyclinique. حاشاكم، كانت عندي واحد الحساسية في يدي وفي فوق عيني. رحت شفت الطبيبه، جوزت، عطاتني Micocide برك. قالت لي Micocide راها تنفع لكلش. ومن بعد لقيت la carte شيفا تاعي ما جبتهاش. المهم درت، اسمحوا لي نعست. درت شفت les décors، شفت الاشجار هذو ال artificiels شحال شابين وشحال يغيروا، عجبوني. المهم les cadres، كل حاجة اللي تشوفيها تعجبك، بسم الله ما شاء الله. المهم درت دورتي، ومن بعدك انا طالعه قلت نشري واش نشري لهم الفطور. جبت الخبز، جبت شوية كاشير وزيتون والصحة والعافيه. ومن بعد كي لحقت قالوا لي ماما ما ناكلوش الكاشير، طيبي لنا كش ما حاجه. واش نطيب؟ واش نطيب؟ دوك نوري لكم واش طيبت في اخر الفيديو، نوري لكم واش طيبت. عجبوني هاد الاوراق ثاني، شفت بزاف دايرينهم، كنا نديروهم بكري وراحت la mode، بصح دوك صح ولاو يعجبوا. المهم شوفوا معايا دوك السوايع، les cadres، يعني هزه قفتي باش لي نشريها نجيبها فيها. ومن بعدك رحت لل côté تاع les pyjamas، شفت وقلت دوك نرجع نشري من عندهم. تلاقيت مع صاحبتي، قعدنا قصر قصر قصر، ومن بعدك طلعنا وخلاص. عجبتني هذه البيجاما اللي في ال rose، ودوكا نوري لكم موراها كاينه في البوردو، كاين ال bleu ciel. هذه عجبتني شابه، بصح كنت حابة pantacourt، قالت لي ما كاش، بالك العشية ولا غدوه نروح نجيبها. دوك نمدلك. عجبتني هذه، والله ما عرفت نجيب هذه ولا ال rose، انا تبان لي هذه خير. العشية ولا غدوه الا عاودت وليت للحانوت هذا قدام الخدمة تاعي. المهم كلش يعجب، الله يبارك، والله غير كلش يعجب. وهنا عاودت رجعت للحانوت هذاك اللي تاع المرة الاولى، راني نشوف فيه هاد البلارات جاوني غاليين، نشوف فيه هادو جاوني غاليين، حابة نشري شوية شوية بلارات، هادو شابين بصح غاليين. شوفوا واش شريت، دخلت للدار وجبت هذا support ندير فيه القهوة والسكر والحليب. انا عجبني، واش رايكم نتوما؟ القهوة والسكر والملح ماشي الحليب. ومن تحت ما على باليش واش ندير فيه. المهم وشريت له هاد les 3 boîtes، ال support 85,000، وهاد les 3 boîtes 55,000 على ما اظن، 55,000. قالت لي اختي ما تروحيش تشري البلارات المدرحين، قلت لها معليش نشري. درت وجبت هادو تاع 55. الواحد على حساب دراهمو وعلى حساب مقدورو، ما رايحينش نجيبو بلا دراهم. اكيد ما خرجتش معايا بزاف، قلت باش ما نخسرهمش، خرجت 150,000 جبت بها هادو وجيت جاية. كنت معوله نشريها بيجاما وليت جبت هادو وجيت جاية، والصحة والعافية. المهم شوفوا لي الارضية تاع الكوزينة بعد ما نشفت كيفاش ولات بزاف شابه. لكن الغلطة اللي راهم دايرينها، شوفوا ال gris هذا اللي منا وال gris هذاك اللي من هيه ماشي نفس la dalle de sol، dommage. المهم هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ها هو واش درت لهم كي دخلت للدار، درت لهم سباغيتي، و tellement كانوا جيعانين ما حبوش ياكلوها وحتى تعقاد وحتى تشرب هذاك الحليب. درت بالحليب والفرماج شوية زبدة وملح، والحمد لله والصحة والعافية. هذه هي الفيديو تاعي تاع اليوم، نتمنى تخلوا لي j'aime وتعليق شباب، نتمنى تدعوا لي دعوه في ظهر الغيب. يوميات ام عامله تحييكم، مع السلامة.